ليش مو خبز اسمر؟ يا تكذب عليك، يا ضحك عليك وقال لك اكو فرق بين الاسمر والابيض. بعدكم قشمر. يا انا هم كنت قشمر مثلكم، هاي نعمة الله. اول ما بلشت كنت رب القشمر، شو يقولوا له صدق؟ يا قال لك اكو فرق بين الابيض والاسمر. ذكاء تسويقي هذا يا طرنه، ذكاء تسويقي. كان الخبز الاسمر منين مسوينه؟ من الحنطة والشعير. كان هذا منين مسوينه؟ هم من الحنطة والشعير، كله خبط. ذاك يقللون النسبة مال الطحين بيه، هذا يكثروها. هذا صار ابيض، ذاك صار اسمر، مصخم اسود مثل قلبك. صمونه نص صمونه، قوطيه بيبسي نص قوطيه بيبسي. اي already بعد ما راح تحبيها. هاي النص صمونه ما راح تصير نص صمونه، راح تظلين ما تحبين حتى تاكلين صمون، تستغنين عنه بالتوست الاسمر. تستغنين عنه بالتوست الاسمر. ليش مو خبز اسمر؟ يا تكذب عليك، يا ضحك عليك وقال لك اكو فرق بين الاسمر والابيض. تعال خلي رقعك نعال، تعاي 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 تعاي، خلي رقعك نعال. اني الله مسلطنا عليك بدون ما افتح حلقي.